طلع يفضح. ايه ان شاء الله نعيما. الله ينعم عليك يا خال، الله يخلي لنا اياك. لك والله غير دنيا، غير دنيا، والله العظيم غير دنيا. الواحد وقت يتحمم هيك وروائح وكذا وهيك. والله هي مو تيشيرت نص كم؟ هي كانت نص كم. ايه بس تعرف خال انت عرفت شلون؟ اكلت الكم شكلك. قصيته. شكلي انا اللي اكلته لكن للكم. ماشي خالي، في هيك هذا فطور خفيف هيك نظيف، هذا اوروبي، عرفت شلون؟ صحي وظريف. في عندك هي جبنه، هي جوده، في عندك هي مثل القطايف عندنا اسمها شطغولو. الخبز هذا كثير طيب اسمه بروتين. شغلات يعني حاكيك يعني. والموز ما غنى عن التعريف، بتعرف الموز عندكم موز ما، وهي للتمليحه هيك وكذا، وحليب وشيء صحي كامل الدسم. هلا هذا بتسميه فطور؟ ايه خالي لكن شو فطور خال؟ هذا على فطور صحي، مو بقيان شيء منك خال. وين الفول، المسبحه، اللبنة، زعتر، إيه، زيتون، الله يرحم، شنكليش، شنكليش، 12 بيضة. ايه الله يرحمه، الله يرحمه. طب ليش ما عم بتجيب؟ ما بيبيعوا هون؟ في خالي في، بس انا ما يعني ما بحب يعني ما كثير. ايه خال اسمع اقول لك شغله، بدي اعمل لك انا اعاده ضبط مصنع، زر الفاكتور receipt، هذا ما له اكل خال، هذا ما له اكل. انا بدي ارجع اظبط لك حياتك وشي، هذا مو اكل، مو اكل هذا. يعني انا خالي صار لي 25 سنة هون، انت هلا جاي تظبط لي حياتي؟ انا مظبط اموري خالي، انا مرتاح مبسوط، بحب هالاكلات، بحب هذا الجو تبعي. ماشي عجبك اهلا وسهلا خالي، صحتين والف هنا، بس بدك تغير لي حياتي خالي من هلا اول يوم؟ شو انت مرتي؟ انا ما تزوجت مشان هالقصص. ها لك انا امي كانت تشتغل خياطة، بقوا عيونها تساويك مهندس ديكور، هيك بترد لها الدين لامي عم تفرمت امها. هلا بدي لها الدين انا غير فطوري يعني خالي انه هيك يعني؟ خلص حبيبي خلص، بكره بكره بنزل انا. يقبرني الله جيران. وزن وزن، تشرب لك حليب، تشرب حليب؟ خال انا راح افطر، بس من هون ورايح بدنا نغير الفطور، ما صاير. خلص ماشي ماشي، الله يخلينا. بسم الله. خير خالي في شيء؟ شو ها؟ هذا قلب شوكولاتة مبين، ريموت تلفزيون، شو ها؟ إيه ما في 1 2 3 9 0. ايه خالي هذا بس للتلفزيون، أنا لأنه عندي 4 5 قنوات يعني، فما بدها. ما عندك digital receiver؟ لا والله. عرب سات، نايل سات؟ لا والله خالص. ليش ما خير؟ في، ما خير شو؟ في مسلسل تركي معرب متابعه على MBC. التركي تبع MBC على 8:30؟ لا 9:30. ايه ما عم تابعه انا كله، لا هو ولا 8:30 ولا، ما بتابع تلفزيون عربي خالي انا. خال بدنا نجيب ريسيفر الله يرضى عليك، digital هيك و... ايه ايه ايه، ومع ابره، ابره و satellite مشان إيه؟ الاجنبي تطلع الاوروبي، ال Hot Bird. ايه ايه ال Hot Bird. ايه بحضر بالليل انت خالي انت ما بعرف بدك تضلك عادين باوروبا وبده اوروبي. عيوني ليك شغلي، قوم البس لك شي قطعه هلا، خلينا نطلع نجيب لنا غرض هيك، نشتري لك شي كنزه، شي اواعي يعني هيك. خال معيتك بدنا نعمل اشتراك على شاهد، لانه إيه؟ بدي اتابع المسلسل التركي المعرب. ايه تكرم عينك. اعطينا كنزه من عندك خال. ايه تكرم عينك خالي، ما راح اقصر لك ماما. مكتر خيرك خالي. شوف تدلل عيوني، شوف تدلل. امشي امشي، الله يخلينا اياك يا خال. امشي ان شاء الله بيقبرني. وزن خال، ان شاء الله بيقبرني الابيض ولي على قلبي. شبك عديم عديم انت باجنبيا، انت ما وين انا؟ باجنبيا مشان تفهمني عم بحاكي. ايه هيك ما بصير هيك، بدك ترتخي. كل ما تشوف صبية طلع فيني، طلع فيني. البنات هون ما بيحبوا الشاب المايع، كل ما تشوف بنت بتخريط. ايه خال شو؟ خالي انا جايبك مشان نلاقي لنا الشغلة نلبسها. بدك هون في عندك محلات. بتعرف شو خال؟ قلي. كان اسمي الين ديلون الجاحظ انا. موزن لانك انت كثير، لانه شعراتك مبين الفرق. الان ديلون اخذه على النص. في سوء توزيع خال، في فرق. هي الازمة، هي الازمة. خالي فعم بقول لك في هون عندك اكثر من محل، عندك هون محلين ثلاثة، وفي هون محل كمان ظريف. خدني يعني على ستيفانيل. ستيفانيل شو ستيفانيل خالي؟ ما عندنا ستيفانيل. Ice Cube. Ice Cube في محل يمكن ice cream، بس Ice Cube ما عندنا. طب ماجيلا؟ هذا عبي و مو عبي، ماجيلا هدول ماركات اوروبية كانوا يجيبوها على الشام. عم يضحكوا عليكم خالي، ما عندنا هيك شيء، هذا كله حكي. في عندك محل اسمه H&M، هذا ظريف ورخيص. حجي محمد؟ H&M حجي محمد، هذا جوا. ايه بدك حجي محمد خيي؟ ايه ها ايه خدني. ايه يلا امشي على حجي محمد. يلا قول الله. يعني اخت البياخه. خلص امشي لا ما عجبني شيء، ما عجبني شيء، ثياب شغل طنطات هون. ايه معك حق، لانه اخي الذوق الاوروبي لا يرقى لذوقك. ما يرقى، بعدين شو هالواجهه هي؟ ليك مانيكانات وليك ليك الواجهة، ما في خيطان هيك معلقه الكنزه والله البنطلون ايه. هيك انت جو الصالحيه بدك لانه لا هيك هون لبس نحن خلق ما عندنا حبيبي، ما عندنا الاوروبا. هيك شغله نفخت لي قلبي، انا جاي على بالي اكل شي شغله حلوة. ايه. تعال ناكل نبوظه من هون. وين المحل؟ بعدين بندور. وين المحل؟ هون ليك قدام. يلا شرف بطني الله ما هون جديد، لانك انت ما بتعرف اتجاهات، يعني يمين يسار، من اين انتم؟ الله بيقبرني. خالي، خالي، عديم. العمر الك ان شاء الله. عديم خالي. شو؟ وزن معي. إيه؟ بدك اياها بوظه على شوكولاتة على حليب، شو حافية القدمين. هلا هيك بدك تضلك انت عديم؟ عم لك شو بدك تاكل؟ توتي فروتي. توتي فروتي من نجيب لك يا ما عندنا توتي فروتي. تجي هي عند دامت، تجي فريز وكريمه. شو بدك نجيب لك من عند بكداش؟ في بكداش هون؟ ايه في عنده فرع سكر. وين؟ لك قوم عنا، انت بدك تاكلني راسي، شو بدك اياها على شو؟ على عندهم على مانجا؟ على مانجا. جيب لي على فريز. برني الله ولي. تعال فريز، فريز. إيه؟ بعيز. إيه؟ اقعد هون. ايه يا. كيف خال طيبين؟ صحة. بتشل على قلبك خال، كثير كثير طيبة كثير. ايه يفضح. ايه طلع لك شيء؟ فيها شيء؟ مو فيها مرقة وحدة. شو في؟ لابسة تنورة قصيرة، شعر رجلها طالع وشعر ايدها من عندي بين، هيك سمك الشعرة. يخرب بيتهم شو بقرفين، لا بيشطفوا ولا بيحلقوا لك ليزر ميم كذا شفرة. خلص وزن وزن عديم. ليك شغلة أنا كله عم بسكت لك عليها. إيه؟ هذا الموضوع أنا لو سمحت هون موضوع حساس جدا بأوروبا، ما بصير تحكي عن هالأمور هيك، تعتبر sexist. شو بعتبر؟ متحيز جنسيا للرجل. إيه؟ طبعا الزلمة زلمة والمرة مرة لو طال الزمان. خليك لا تعملي افلام هلا تخليني باب الحارة ترجع لي. ليك خالي هالموضوع هذا ما بنحكي فيه، انت ما لك علاقة بالبشرية. بدك خبزه نشبع. بنت آسف. آسف. زلمة مرة ما لك علاقة خالي. إيه؟ لابسه حلقة، لابسه بوط بعينها، لابسه بتفركش بحالها، حافية، بتقلي حافية ما دخلك. ليك هاد لابس فستان زلمة. لك شو بدك فيه؟ يلبس فستان. مو زلمة ذكر هذا. لك شو بدك فيه؟ شو بدك فيه خالي؟ ما لك علاقة بالبشرية. ما عجبني منظره. طب سؤال. إيه؟ شو هذا فاتح لي انت هيك صدرك وعامل لي معرم وحاطط لي إيه؟ طوق طوق خال هذا. شو هالطنطات خالي؟ مو طنطات خالي، هذا طوق برج التور، هي هذا هديك. أيوة. نيار سيتي. برج التور انت لانك ايه لكان خالي. انت فعله برج بتيجي. بعدي عني ولا؟ خالي إيه؟ ما له علاقة، مثل ما حدا ما له علاقة ببرج التور وبالمنظر اللي ناتعه انت هون، ما لك علاقة بالبشرية. معك انا مركز معك بس هي ذبحتني هون. ليه؟ عم بقول لك خالي لو سمحت هالامور هي ما بدي اسمعها نهائيا، والا ليك ها انا هالموضوع بيستفزني. عجبك عجبك، ما عجبك روح روح ارجع لبلدك. يمكن كاني دلقت شيء على قميصك. وقفت علي، دلقت كل حياتك علي. طيب ان شاء الله بيقبرني الاخضر وليه وليه.